حاجة عشان تروح سوق الجمعة لازم تركب حاجة رايحة المحطة. تمام. ده دوران شرق اهو. سوري، ده دوران المحطة. هتركب المحطة وبعد كده هتاخد حاجة رايحة اهو. دي كده هتاخد حاجة رايحة المحطة وهتنزل اخر الدوران. احنا كده في اخر الدوران. شايف المشاريع دي او الميكروباصات دي هتلاقيهم بيحملوا سوق الجمعة. دي اسهل طريقة تروح بيها سوق الجمعة في اسكندرية.